السلام عليكم ورحمة الله. دائما في الموديل ديال الماركتينغ استراتيجيك. آه، كنا وقفنا في لو شابيتر الثاني في لي موديل داناليز وشفنا الموديل بي سي جي. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نشوفوا لي زوتر ماتريس او بيان لي زوتر موديل. عندنا لو دوزيام موديل اللي غادي نشوفوه هو اد ال ارثور دو لايتن. دونك بالنسبة لهاد la matrice, comme principe, la matrice ADL est un outil d'analyse stratégique développé par Arthur de Leitl. C'est un cabinet international de consultants fondé en 1886 par Arthur Deon Leitl, ayant connu un grand succès. Pardon, il fut le premier cabinet de conseil créé au monde. Le modèle de la matrice ADL consiste à situer l'entreprise par rapport à la concurrence et permet d'analyser le portefeuille d'activité de l'entreprise en se basant sur deux critères. Donc, هذا le modèle كيعتمد على اننا نديرو لا سيتوياسيون دو لونتربريز بارابور لي كونكورون وكيمكننا نديرو لاناليز دو بورتفوي داكتيفيتي. سي بون ولا لاناليز ديال le portefeuille stratégique de l'entreprise en se basant sur deux critères. Donc, le premier critère هو le degré de maturité de son activité. هذا هو أول critère reposant sur les 4 phases du cycle de vie. يعني هذا le degré de maturité de son activité. هذا le premier critère كيرتكز على 4 ديال لي فاز ولا دوك إلا عقلتو على دوك المراحل ديال لو سيكل دو في اللي كنتو شفتو في الماركتينغ اوبيراسيونيل في le cycle de vie d'un produit. Donc هنا كنهضروا على le degré de maturité. C'est l'indicateur qui permet d'apprécier l'attrait de secteur et son potentiel. C'est bon? Donc بالنسبة le deuxième critère هو la position concurrentielle de l'entreprise. C'est le secteur d'activité ou bien le degré de maîtrise vis-à-vis des facteurs clés de succès. دونك هذا هو لا بوزيسيون كونكورونسيال. اش كنقصدوا به؟ نقصدوا به هذاك لو دوغري، يعني الدرجه ديال اننا الدرجه ديال لو ميتريز ديال لي فاكتور كلي دو سوكسي. سي بون. دونك سي لا سيتوياسيون دو لونتربريز décrit à partir d'un ensemble de ce critères qui permettent de la situer par rapport à ses concurrents. Pour ça, le stratégie doit analyser les différents facteurs clés succès identifiés dans les grandes fonctions. C'est bon? Donc, بالنسبة la présentation ديال هاد l'analyse ولا هاد la matrice ADL كنديروا لها بحال هاد الشكل اللي كتشوفوه. دونك كاين عندنا واحد لا ماتريس فيها 4 ديال لي زون في لي زابسيس، وهاد لي زون هما اللي يشكلوا لنا لو دوغري دو ماتوريتي دو لاكتيفيتي دو سيكتور، وقلنا هما اللي كيكونوا لنا كما شفنا لو سيكل دو في دو برودوي. دابا غنهضروا على لو سيكل دو في دو دومين داكتيفيتي استراتيجيك، يعني الداس. مابقيناش كنهضروا على لو برودوي، حنا كنهضروا على ان داس، un domaine d'activité stratégique. داكشي باش هنا درنا لو بروميير فاز فيه السيكل دو في ديالو كاين ديماراج، كرواسونس، ماتوريتي اي ديكلان. وبالنسبه لاكس ديال لي زوردوني غنلقاو لا بوزيسيون كونكورونسيال فيها 5 ديال لي زون. كاين دومينونت، وكاين لا زون فورت، وكاين لا زون فافورابل et la zone défavorable. Et la dernière zone, c'est marginal. C'est bon?
وملي كنقسموا هاد لا ماتريس، الناس اللي داروا هاد لا ماتريس ا ال قسموها في الكونتوني ديالها لثلاثه ديال لي زون برينسيبال. عندنا هاد لا زون يعني اللي الفوق تسمى ديفلوبمون ناتوريل، وهاد لا زون اللي جايه في الميليو كتسمى ديفلوبمون سيليكتيف. سي بون. ولا زون اللي جايه اون با كتسمى لا زون دابوندون. سي بون. دونك هادو هما لي زون اللي كاينين. ندوزو دابا باردون ندوزو دابا لاناليز ديال البريسكريبسيون استراتيجيك دا دي ال. دونك بالنسبه لديك الى رجعنا لهاد الاولين ديال لو دوغري دو ماتوريتي، هادو معروفين يعني نفس البرانسيب اللي كان في اللونسمون كرواسونس ماتوريتي ديكلان في لو سيكل دو في ديال لو برودوي، عنده نفس لو برانسيب بالنسبه لي داس، غير هنا ولينا كنسميوها ديماراج، يعني عوض لونسمون ديماراج، وكاينه باقيه كرواسونس باقيه ماتوريتي ديكلان. دونك هادو مفهومين. غندوزو دابا في الاناليز لهاد لي زون اللي مازال اول مره كنشوفوهم. دونك ديال لا بوزيسيون كونكورونسيال، كاين الاولى دومينونت، يعني لونتربريز هنايا اشنو الاناليز اللي كتعطيو في هاد لا زون ديال دومينونت، ان l'entreprise capable de contrôler ses concurrents et dispose de vastes choix stratégiques indépendamment des concurrents. دونك هنا الا كانت عندنا لونتربريز عندها شي داس في هاد دومينونت، يعني كيعني لنا في الاناليز ولا في التحليل ديال هاد لو داس ان لونتربريز كابابل، يعني قادره انها تكونترولي هادوك لي كونكورون ديالها، اي ديسبوز دو فاست شوا استراتيجيك. سي بون. دونك بالنسبه لا دوزيام زون اللي هي فورت، هنا l'entreprise capable de mener la politique de son choix sans mettre en danger sa position à long terme. يعني هنايا l'entreprise راه قادره انها دير ديك لا بوليتيك ديال لو شوا ديالها استراتيجيك بلا ما يكون واحد الخطر على لا بوزيسيون ديالها ولا على لا بوزيسيون كونكورونسيال à long terme. سي بون. ندوزو دابا التروازيام زون اللي هي فافورابل. في هاد لو كا ولا في هاد لا زون l'entreprise dispose d'atouts exploitables pour mener certaines stratégies et elle a de très bonnes chances de pouvoir maintenir sa position à long terme. يعني في هاد لا زون ديال فافورابل l'entreprise عندها واحد لي زاتو اكسبلواتابل باش دير واحد لي استراتيجي، وعندها واحد يعني عندها واحد الحظوظ اللي هي قويه باش تحافظ على داك لا بوزيسيون كونكورونسيال ا لون تيرم. ندوزو دابا لا كاتريام زون اللي هي ديفافورابل. لا فيرم ولا لونتربريز a des performances suffisamment satisfaisantes pour justifier une continuation des activités et a des chances moyennes de pouvoir maintenir à sa position. يعني في هذه الحالة ولا في هذه لا زون ديال ديفافورابل، l'entreprise عندها واحد لا بيرفورمانس، يعني عندها واحد دي زافونتاج كونكورونسيال اللي كيخليوها كافينها اللي يخليوها جوستيفينا هذيك الكونتينياسيون ديال لاكتيفيتي، انها لاكتيفيتي ديالها مازال مستمره، يعني بحال الا ما اثراش، وعندها الحظوظ ديالها ما بقاتش قويه بحال هذه الحاله الاولى ديال فافورابل. هنا الحظوظ كيوليو متوسطين، يعني دي شانس موين دو بوفوار دو مانتونيغ سا بوزيسيون، يعني باش تحافظ على داك لا بوزيسيون ديالها ما بقاش داك لا شانس ولا داك
لا بوزيسيون ديالها تقدر تحافظ عليها بطريقه اللي هي كبيره. دونك عندها واحد لا شونس اللي هي موين. سي بون. ندوزو دابا لا ديرنيير زون اللي هي مارجينال. L'entreprise peut survivre à court terme, mais elle doit améliorer sa position pour avoir une chance de survivre à long terme. يعني في هذه الحالة إلا كانت عندنا شي داس ديال لونتربريز في هاد لا زون مارجينال، كيعني أن لونتربريز يمكن لها تكونتينيو ولا تستمر، ولكن على المدى القصير. سي بون. ولكن الا بغات تحافظ على داك لا بوزيسيون كونكورونسيال باردون، يعني خصها يكونوا الحدود ديالها باش يعني خصها دير لاميليوراسيون، يعني خصها تطور شي شويه من داك لو برودوي ولا داك الداس باش يمكن يكون عندها الحظوظ باش تبقى الون تيرم. سي بون. ندوزو دابا l'analyse ديال هذوك لي زون اللي قلنا. الاول كان هو لو ديفلوبمون ناتوريل. l'entreprise dispose d'une bonne position concurrentielle, donc il convient de poursuivre les investissements pour maintenir la position dominante, surtout si le secteur se trouve dans un cycle de croissance. C'est bon. هذا هو l'analyse ديال هاد لا زون développement naturel. Le développement sélectif, عندنا هنايا l'entreprise ولا عندها واحد لا بوزيسيون كونكورونسيال بلي ديفافورابل. يعني راه كنعطيو ليكزومبل هنايا على حساب ديك لا ماتريس اللي درنا في البريزونطاسيون. عندنا ديك لاكتيفيتي بي اللي رجعتو لها une activité vieillissante اللي هي l'activité C. L'entreprise doit chercher une meilleure rentabilité en améliorant sa position concurrentielle. C'est bon. Donc في هاد الحالة يعني لا بوزيسيون كونكورونسيال راه بلو ديفافورابل، ما بقاش فافورابل كيما كانت في الأول. سي بون. و لاكتيفيتي نقدروا نلقاها ولات مشات لا فييس، يعني ولات فييسونت. L'entreprise doit chercher une meilleure rentabilité en améliorant sa position concurrentielle. La dernière zone اللي هي كتكون en bas كتسمى l'abandon. Quand la position concurrentielle est trop faible, entre parenthèses, sauf éventuellement si l'activité se situe en phase de démarrage. في هذه الحالة ديال لو كا ديال l'activité A، يعني الا ما كانتش داك الداس ولا داك الدومين داكتيفيتي ديال لونتربريز في الحاله ديال الديماراج وكان عندنا في هاد لا زون، يعني هنا كيعني ان لا بوزيسيون كونكورونسيال اي ترو فيبل، يعني ضعيفه بزاف هاد لا بوزيسيون ديالو. علاش؟ لان لا رونطابيليتي اي ترو فيبل et le risque concurrentiel trop important بحال لاكتيفيتي او. ولكن كاين استثناء كما قلنا الا كانت شي دومين داكتيفيتي ولا شي داس اللي في لا فاز دو ديماراج، هذاك راه اكسبسيون، لان يلاه بادي ضروري غادي يبدا بلا بوندو. كنهضروا هنا على دي زاكتيفيتي مثلا اللي كانوا بعدا مثلا في لو ديفلوبمون ناتوريل ولا دازو في لو ديفلوبمون سيليكتيف ووصلوا لابوندون. يعني هنا راه لا بوزيسيون كونفينسيونيل ولا ترو فيبل ولا ضعيف بزاف، ولا رونطابيليتي ولات حتى هي ضعيفه قليله بزاف، يعني المردوديه قليله. وبالنسبه لو ريسك كونكورونسيال ولا عندنا واحد لو ريسك بارابور لي زوتر كونكورون اللي هو تري امبورطون بحال لاكتيفيتي ا تيتر ديكزومبل. كاين عندنا في هاد لا ماتريس ا دي ال واحد لي تراجي كيتسمى لي تراجيكتوار استراتيجيك. كما كتشوفوا في هاد لو طابلو عندنا نورمالمون عندنا بزاف ديال لي تراجيكتوار استراتيجيك، ولكن غادي نشوفوا لي برينسيبو تراجيكتوار استراتيجيك في هاد لا ماتريس ا دي ال
كاينين جوج. كاين لو trajectoire de succès ou bien les trajectoires de succès et les trajectoires d'échec. C'est bon? Nous d'abord la signification de la trajectoire. Deux grands types de trajectoires stratégiques au chemin d'évaluation sont envisageables. Les trajectoires de succès, le premier type de trajectoire, les trajectoires, ils assurent la réussite d'une activité marginale au démarrage en la faisant devenir une vache à lait de l'entreprise. Deux stratégies sont possibles. يعني في هذه الحالة فاش يكون عندنا هذا التراجيكتوار دو سوكسي اننا كنعرفوا ان واحد لاكتيفيتي بدات من المارجينال وبقات غاديه في الديماراج وبقات غاديه حتى وصلت بحال الا وصلت واحد لا زون ديال فاشالي الا بغينا نقولوا. وفي هذه الحاله ديال لي تراجيكتوار دو سوكسي عندنا جوج ديال لي استراتيجي اللي يمكننا نلقاو. الاولى acquérir dès le départ une part de marché forte, يعني نكتسبوا من الاول واحد لا بار دو مارشي قويه بزاف entre parenthèses favorable ou très favorable, et la consolider au fur et à mesure de vieillissement de l'activité. En cas d'une situation de faiblesse, c'est-à-dire la deuxième stratégie, en cas de situation de faiblesse, au départ, combler son handicap pendant la phase de croissance puis consolider pendant la phase de maturité. يعني في هذه الحالة en cas de situation de faiblesse au départ يعني إلا كانت عندنا من الأول واحد لا situation de faiblesse combler يعني son handicap يعني دوك الثغرات اللي عندنا نحاولوا نصلحوهم pendant la phase de croissance يعني من المرحلة ديال الكرواسونس من بعدها نعززوا ولا ندعموا هذوك لي داس في لا فاز ديال لا ماتوريتي. C'est bon? Nous d'abord les trajectoires de l'échec. Ce sont les cas où l'activité de l'entreprise se marginalise ou perd du terrain. Deux chemins amènent à cette situation. Il est utile de les anticiper. يعني في هذه الحالات هنايا عندنا جوج ديال لي chemins. Un avantage concurrentiel n'a pu être maintenu soit par manque de moyens, entre parenthèses techniques, ou la financière ou humain, soit par une mauvaise analyse de l'évolution du secteur et de son environnement. يعني في هذه الحالة ديال لي تراجيكتوار دو ليشيك كنلقاو جوج ديال لي شومان. يعني اما افونتاج كونكورونسيال ما كنقدوش نحافظوا عليه داك لافونتاج كونكورونسيال وهذا راجع سوا باغ مونك دو مويان يعني اما كيكون عندنا نقص في الموارد سي بون سواء الموارد التقنيه ولا الماليه ولا البشريه ولا بسبب واحد الموفيز اناليز ديال ليفوليسيون ديال لو سيكتور. يعني ما درناش واحد الدياغنوستيك اللي هو كان bien préparé et bien étudié. في داك لو شابيتر اللي هضرنا في الاول على الدياغنوستيك دونك درنا اون موفيز اناليز ديال لو سيكتور وديال لونفيرونمون. والحاجه الاخرى اللي يمكننا نلقاو ان ان ديفيسي كونكورونسيال اما ان افونتاج ما قدرناش نحافظوا عليه ولا ان ديفيسي كونكورونسيال نا با ايتر كونسوليدي ولا كان عندنا واحد العجز كونكورونسيال وما قدرناش اننا نديباسيو يعني نكونسوليديو malgré les moyens mis en œuvre. C'est bon? ندوزو دابا لي زافونتاج et les limites ديال ADL. نبداو بلي زافونتاج. Donc le premier avantage هو انها très intéressant pour des produits à renouvellement lent ou à fort investissement. يعني هاد الامتياز اللي عند الاول ديال هاد ADL انها مهمه بالنسبه للمنتوجات ولا لي برودوي اللي كيكون الغونوفيلمون ديالهم كيكون على المدى البعيد يعني الون تيرم او فور انفستيسمون.
نعطيو مثال ديال هاد لي برودوي، مثلا لي ماتيريال دو لابوراتوار، يعني داك الماتيريال ديال الناس اللي كيخدموا في لي لابوراتوار. ماشي كل مره مثلا كيديروا التجديد ديال دوك لي ماتيريال، كيخدموا معاهم سنين، حتى كتخرج شي ماتيريال مثلا اللي هو بلي ديفلوبي، وكيكونوا مثلا الخبراء ديال اللابوراتوار وديال الطب وصلوا لشي آلات متطورة، عاد كيمكن يبدلوا داك الماتيريال. سي بون، يعني في هذه الحالة يمكننا نستعملوا هذا الدي ال. دونك دون لو رونيفيلمون دون ديزان داني، يعني عشرات السنين، عاد كيمكننا نبدلوا دوك لي ماتيريال. سي بون. Le deuxième avantage, il permet également de se situer par rapport aux principaux concurrents tout au long du cycle de vie du produit, d'évaluer les trajectoires et de l'anticiper. يعني هنايا l'avantage الثاني ديال هاد لا دي ال، انها كتمكننا اننا نعرفوا التموقع ديال هذوك لي دومين داكتيفيتي ديال لونتربريز ديالنا، مقارنه مع دوك لي برينسيپو كونكورون. سي بون، دوك لي ليدر دو مارشي. هذا الشيء كامل مع لو سيكل دو في ديال لو برودوي. وكتمكننا ايضا اننا نديرو ليفالياسيون ديال لي تراجيكتوار، يعني نديرو التقييم ديال هذوك لي تراجيكتوار، ونقدروا نديرو واحد السياسات استباقيه، يعني واحد لي استراتيجي دونتيسيباسيون. يعني قبل ما نطيحوا في واحد هذا، كنديروا واحد كما شفنا في دوك لي تراجيكتوار ديال ليشيك، كنديروا واحد لي استراتيجي دونتيسيباسيون. ندوزو دابا لي ليميت دات دي ال. دونك le premier limite, c'est l'absence d'une longueur standard du cycle de vie. يعني ما كاينش الناس اللي كينتقدوا الدي ال كيقول لك اسيدي هاد لا ماتريس ما فيهاش واحد لونغور ستاندار ديال لو سيكل دو في، يعني كيقزموا داك لو سيكل دو في ديال لي داس. سي بون. دونك هذا هو لو بروميير ليميت. الجزء الثاني ترو سوبجيكتيف، يعني العكس ديال الدي اللي قلناها اوبجيكتيف، هادي ترو سوبجيكتيف. سي بون، سابوي سور دي كريتير كاليتاتيف. علاش قلنا سوبجيكتيف؟ لانها كتعتمد على ولا كترتكز على معايير اللي هي ديال لا كاليتي، نوتامون اون سكي كونسيرن لا بوزيسيون كونكورونسيال. ما كتعتمدش بزاف على لا كونتيتي، كتعتمد على لا كاليتي في لي كريتير ديالها. La troisième limite d'ADL, c'est la détermination de la phase actuelle du cycle de vie du métier est difficile. C'est-à-dire, يعني باش نحددوا واحد لا فاز اللي هي اكتويل ديال واحد اللي كنهضروا حنا هنا على لو ميتي، راه هو لو دومين داكتيفيتي استراتيجيك. لو ميتي هو هذاك لاكتيفيتي برينسيبال ديال لونتربريز. سي بون. دونك باش نحددوا من بين لي ليميت ولا لي زانكونفينيون ديال ا دي ال، انها ما كتمكنناش اننا نحدوا المرحله الحاليه ديال واحد لو سيكل دو في ديالها واحد الداس ولا ديال واحد لو ميتي. سي بون، يعني كاينه صعوبه في التحديد ديال هذاك لافاز. ندوزو دابا لا تروازيام ماتريس اللي هي لو موديل ماكينزي. لو برانسيب: la matrice McKinsey est un modèle créé par le cabinet McKinsey avec la collaboration de la société de conseil General Electric. هذه راه شركة كبيرة في أمريكا كتسمى General Electric. دونك درت واحد بحال نقول واحد الكولابوراسيون ولا واحد الكونفونسيون مع ماكينزي، وباش يخرجوا لنا هاد لا ماتريس ماكينزي. سي بون. دون لي زاني 70، يعني في السبعينات، في 1970 خرجوا هاد لا ماتريس. ولا بغيتو تقراو شويه على جينيرال الكتريك، راه سي اون غروند انتربريز في لي زيتاز-اوني، كتنتج بزاف ديال الحوايج. دونك هي اللي دارت كولابوراسيون مع ماكينزي باش يديروا لنا هاد لو موديل ماكينزي. دونك la grille d'analyse du cabinet McKinsey repose
sur la représentation des DAS de l'entreprise par rapport à deux dimensions. يعني هاد لا غري ديال ماكنزي حتى هي فيها جوج ديال لي كريتير. الاول هو لو لاتري دو مارشي ان موين تيرم entre parenthèses هو le diagnostic interne. Donc l'attrait du marché, l'attractivité du marché, c'est bon. Ou la force compétitive, il y a deuxième critère ou position concurrentielle, diagnostic interne. Donc في هذا الاول الكريتير الاول كنقصدوا بها كنديروا الدياغنوستيك اكسترن ديال لونتربريز. وفي لا فورس كومبيتيتيف اللي هو كنعتبروه لا بوزيسيون كونكورونسيال كنشوفوا الدياغنوستيك انترن ديال هذيك ديال الداس ولا ديال لونتربريز. هاد لي دو ديمونسيون سون ابريسي سور اون ايشيل دو 3 بوزيسيون. يعني عندنا واحد ليشيل فيه ثلاثه ديال لي بوزيسيون فورت موين اي فيبل. ندوزو دابا لا بريزونطاسيون دو لاناليز ماكينزي. كما كتشوفوا هنا في هاد لاتري هنايا عندنا لاتري دو مارشي يعني لا فالور ديال لو سيكتور. وهنايا في المحور الاخر عندنا لا بوزيسيون كونكورونسيال. سي بون ولا c'est-à-dire la capacité de maîtrise à maîtriser les facteurs clés du marché. دونك هنا كما قلنا كنلقاو لا فورس كومبيتيتيف ولا لا بوزيسيون كونكورونسيال. تقدروا تلقاو هاد لا فورس كومبيتيتيف في بلاصه هاد لا بوزيسيون كونكورونسيال. كما كتشوفوا لا ماتريس فيها 9 ديال لي زون فيهم موين élevé موين فيبل. لا ميم شوز بالنسبه لا بوزيسيون كونكورونسيال élevé موين فيبل. وكل وحده شنو لي زون اشنو كنعنيو بهم. دونك ثلاثه ديال لي باز استراتيجيك بوسيبل. بالنسبه لهاد لا باز اللي هي هادو كتسمى لا باز ديال رونفورسمون اي ديفلوبمون. الا لاحظتوا هنا راه كتبنا هنا maintenir absolument sa position, maintenir et chercher à développer sa position, chercher à renforcer sa position. Donc هنا كلشي في هاد لي 3 زون كنهضروا على le renforcement et le développement ديال لا بوزيسيون. سي بون. وبالنسبه لا باز الثانيه اللي هي كتجي في لو ميليو هي المانتيان اي لا رونتابيليزاسيون. C'est-à-dire نشوفوا investir pour renforcer sa position, ou abandonner, rentabiliser mais avec prudence, investir sur des segments, chercher à rentabiliser l'investissement de l'attractivité vache à lait. Donc la zone كنقصدوا بها le maintien et la rentabilisation. بالنسبه لا dernière base ولا لا زون التاليه اللي فيها ثلاثه ديال لي زون كنسميوها لو روتري بارسيال او ابوندون. يعني اما كنسحبوا جزئيا من لو مارشي ولا كنسحبوا في دقه واحده صافي. هذاك لو مارشي ما بقيناش قادين عليه ما بقاش عندنا ما بقاش غونطابل. دونك سي با لا بين باش نكملوا فيه نشوفوا حاجه اخرى. سي بون. داكشي باش كتلقاو هنايا روتري سيليكتيف يعني انسحاب انتقائي. يعني كتسيغمونتي داك لي داس. وكاين هنايا روتري بروغريسيف اي سيليكتيف. وكاين هنايا ابوندوني اي ديزانفيستير. يعني هنايا راه وصلنا لو بوا مور. هنا كنسحبوا وما كنديروا حتى شي انفستيسمون في داك لو داس. سي بون. نديروا لاناليز دابا اي بريسكريبسيون استراتيجيك ديال ماكينزي. بالنسبه لديك لا زون الاولى اللي قلنا عليها renforcement et développement. يعني هاد لو داس est en position intéressante sur des marchés porteurs, investir pour défendre ou renforcer sa position. يعني les داس اللي عندنا في هاد لا زون ديال renforcement et développement راه لا بوزيسيون اللي عنده intéressante في هذا لو مارشي. سي بون. يعني il faut investir pour défendre. يعني خصنا نزيدوا لي زانفستيسمون باش نعاونوا ولا نغونفورسيو هذيك لا بوزيسيون نحافظوا عليها. سي بون. ثاني
هي maintien et rentabilisation. يعني في هذه الحالة quand le marché n'est pas pas porteur, il faut développer la rentabilité en se focalisant sur des segments où, quand la position concurrentielle de l'entreprise est faible sur un marché attractif, soit s'engager par des investissements importants, soit se désengager. يعني في هذه الحالة ديال المانتيان et rentabilisation, le marché ما بقاش كيما كان بورتور. يعني ملي كنقولوا بورتور راه مازال فيه ميتان. دابا ملي وصلنا لهذه الحالة راه ما بقاش كيما كان، يعني دخلوا لي كونكورون بزاف. Alors, il faut développer la rentabilité. يعني خصنا ديك la rentabilité نديفلوبيوها. وخصنا la position concurrentielle de l'entreprise est faible sur un marché attractif. يعني إما غادي نلتزموا نديروا des investissements اللي غتكون des investissements très importants, ولا c'est pas la peine de s'engager. C'est-à-dire se désengager. D'abord, la troisième zone, le retrait partiel ou abandonné. Dans le cas, quand le marché ne devient que faiblement attractif, il faut abandonner partiellement et progressivement les activités. L'abandon peut être total et immédiat si l'entreprise ne dispose que d'une position concurrentielle faible sur ce marché. يعني في هذه الحالة le marché ما بقاش عندنا ne devient pas que faiblement attractif. ما بقاش ديك l'attractivité ديال le marché. شنو غادي نديرو؟ خصنا abandonner داك le marché partiellement إما جزئيا et progressivement ou تدريجيا، ولا نديرو لابوندون بو اتر توتال، يعني يكون واحد الانسحاب اللي هو كلي وفوري، توتال اي ايميديا سي لونتربريز نو ديسبوز كو دي. الا كانت لونتربريز عندها واحد لا بوزيسيون كونكورونسيال لي فيبل سور لو مارشي، ما كانلاش غادي نديرو حنا داك لابوندون بارسيال ولا بروغريسيف، لا غادي نديرو لابوندون توتال اي ايميديا. صافي راه ما بقاش عندنا واحد لا بوزيسيون كونكورونسيال في لو مارشي اللي هي فورت اللي تقدر تخلينا يكون عندنا امل اننا هذا. دونك غادي غير نضيعوا الوقت. سي بون، غادي نديروا لابوندون توتال اي ايميديا. ندوزو دابا لي زافونتاج اي لي ليميت ديال لا ماتريس ماكينسي. نبداو بلي زافونتاج. لو بروميي افونتاج سي لوتيليزاسيون d'un nombre important de critères qualitatifs aussi bien que qualitatifs. يعني هاد ماكينسي ما طاحتش في لوكا ديال بي سي جي، ما طاحتش في لوكا ديال هذا ديال ا دي ال. دونك هنا استعملات لي كريتير كاليتاتيف وكذلك لي كريتير كونتيتاتيف. يعني راه اوبجيكتيف و سوبجيكتيف، ماشي غير حاجه اللي دارت. سي بون. دوزيام افونتاج بلو رياليست، يعني اكثر واقعيه اي بلو ديفلوبي، يعني متطوره بزاف. سي بون. و سوفيستيكي، يعني حتى في لا بريزونطاسيون ديالها سوفيستيكي. يعني كنقول شي حاجه سوفيستيكي يعني شي حاجه اللي بحال ما دايراش، كنقولوا شي حاجه راه سوفيستيكي. سي بون. لا ديرنيير افونتاج لا سوبليس ديلابوراسيون، يعني في ليلابوراسيون ديالها سوبل، يعني كاينه واحد لا سوبليس في ليلابوراسيون ديالها، ما كاينش واحد لا ديفيكولتي ولا عندك تغلط هنا ولا تحط لي كالكول ماشي هما هادوك، كتعتمد على واحد لي كريتير، كتشوف دوك لي كريتير كتحطهم في دوك لي زون. سي بون. دونك راه سوبل في ليلابوراسيون. دوزو دابا لي ليميت دو ماكينزي. Alors, le premier limite, trop long et complexe à mettre en place. يعني ديما كتلقى واحد المنتقدين ديال
يعني كما كنقولوا في العربيه الاختلاف رحمه. يعني واخا هاد ماكنزي راها جات من مورا بزاف ديال الانتقادات اللي تعرضت لها البي سي جي مع دي ال، ولكن حتى هي ما سلماتش من الانتقادات. المنتقدين ديال هاد ماكنزي شنو قالوا؟ قال لك اودي هاد ماكنزي تخولون، يعني طويله بزاف ومعقده ميتر اون بلاس، يعني صعيب باش نحطوها في ميتر اون بلاس. وبالنسبه للسوبجيكتيفيتي الليميت الثانيه سوبجيكتيفيتي دو بونديراسيون اي دو نوتاسيون، يعني داك ما كايناش شي اوبجيكتيف، ماشي اوبجيكتيف فاش كنعطيو لان فاش غادي نبغيو نحطو هادو غادي خصنا واحد لي نوت، واحد لي نوت كنعطيو واحد النقط من واحد حتى لخمسة على كل كاركتير ولا على كل كريتير. مثلا لاتراكتيفيتي دو مارشي نعطيوها واحد لا نوتاسيون من واحد حتى لخمسة. قالك ودي هاد للمنتقدين انها سوبجيكتيفيتي في هاد البونديراسيون اي دو نوتاسيون. سي بون. لاغريغاسيون دي زانديكاتور اي ديفيسيل، يعني قالك باش نبينوا هاد لي زانديكاتور ديال في هاد ماكنزي شويه صعيبه باش تبين هادوك ولا تبرز دوك لي زانديكاتور ديال هاد لا ماتريس. لا ديرنيير ليميت ولا اخر ليميت هو les interactions entre les DAS ne sont pas considérées. يعني المنتقدين قال لك ودي هاد الانتراكسيون، يعني التفاعل بين لي داس ما تخداتش بعين الاعتبار في هاد ماكنزي. دونك هادو كيبقاو دي ليميت و ديال ماكنزي. وكما شفنا حتى الاولين لا بي سي جي ولا ادي ال كانوا حتى هما فيهم ديزافونتاج اي دي ليميت. دونك غادي نشوفوا دابا واحد السانتيز ديال لي 3 موديل داناليز. يعني ان هاد لي موديل داناليز الا شفتوا ديك الملاحظه اللي تحت، les trois matrices peuvent être utilisées ensemble pour mieux synthétiser la situation du portefeuille d'activité et pour aider les entreprises à choisir les actions stratégiques. يعني شي واحد غادي يسولنا مثلا يقول لك علاش واش يمكننا نديرو غير وحده ولا ندير، راه يمكن نديروهم بثلاثه ديال لي ماتريس باش نوصلوا لواحد لاناليز اللي هي كونفونابل. وإلا وصلنا لواحد لاناليز اللي هي بيان ايتوديي ديال هاد لاناليز استراتيجيك، غادي ناخذوا واحد لا ديسيزيون في لو بون شوا. سي بون. دونك راه يمكننا نستعملوهم في ثلاثه في دقه واحده، ويمكن نستعملوا غير وحده على حسب لي زونتربريز، كل انتربريز والدومين ديالها والاكتيفيتي ديالها. دونك عندنا هنا واحد السانتيز ان قالك عندنا البي سي جي ماكنزي ا تي ال وكومبيتيتيفيتي، هادو هما لي كريتير ديال السانتيز. قالك هنا البار دو مارشي ريلاتيف بالنسبه للبي سي جي. هنايا عندنا لي زاتو في ماكنزي بوزيسيون كونكورونسيال. في لا فورس عندنا لو تو دو كرواسونس، هنا عندنا لاتري ملي كنقولوا لاتري راه لاتراكتيفيتي دو مارشي. لا بوزيسيون بارابور او سيكل دو في بالنسبه ل دي ال. الكريتير هنا قال لك اسيدي اوبجيكتيف سوبجيكتيف، هنايا قال لك سوبجيكتيف عند ال. سي بون. دونك لي فاكتور كلي دو سوكسي هنا كو لي بلو با، يعني دوك لي كو هابطين بزاف. بالنسبه لماكنزي ملتيبل دي ال ملتيبل. بالنسبه لورينتاسيون اوفونسيف، وعند ماكنزي ديفونسيف، وعند دي ال اوفونسيف. دونك c'est tout ce qu'on a pour les deux matrices ADL et McKinsey. وبهادو غادي نكونوا سالينا لي موديل داناليز.